السلام عليكم خوتي، حبيت نحكي برك على الاحمق هذاك تاع رضا الطلياني. ما فهمتش انا، الشعب الجزائري اليوم ما عندوش كرامة. الشعب الجزائري رخص للدرجة هذه، حتى لدرجة الأحمق اللي يجي يتعدى على كرامة الشعب الجزائري، الأحمق اللي يجي يسب الشعب الجزائري ويطيح له. رضا الطلياني قبلو الشابة ما نقدرش حتى نذكر اسمها، قبلو مستر ابي، ويسفوا عليه الشعب الجزائري normal. يجي اليوم رضا الطلياني يقول لك وسيدي سيدي الملك وسيدنا جلالة الملك. يا خويا، الملك هذا سيدك انت، ماشي سيدي انا. سيدي ربي سبحانه، ما عندي حتى سيدي، انا نعرف غير ربي سبحانه. و en plus يوصف في الشعب الجزائري بأدنى العبارات وأحقر العبارات، و en plus يقول لهم وشفناكم في فرنسا وتطلبوا في الفيزا والذل والرخص. يا اخي انت اللي رخيص، انت اللي رخيص. كش واحد يبيع شعبه؟ كاش واحد، كش ما شفت واحد في حياته يبيع شعبه؟ كش ما شفت واحد يحكي مع شعبه بالطريقة هذه؟ شكون طلع لك شانك؟ شكون كان يتبعك؟ كل من الجزائريين شكون كان يتبعك؟ وزيد تحكي تقول حنا عشت انا العشرية السوداء، وعشت وش عشت وش شفت في العشرية السوداء؟ كنت مع الرجال؟ كنت مع الجيش ولا بوليس كانوا يحاربوا كنت معاهم؟ تقس انت زي تاعك تقاس، كنت تغني وتشطح وتردح. جاي اليوم تقول لي عشنا العشرية السوداء وعشنا، تسب الشيء. يا انت اللي رخيص، مش الشعب الجزائري، ومش الشعب الجزائري اللي دليل، انت اللي دليل. وربي يهديك وحسن من عباراتك. السلام عليكم.